يلا يقول لك وازاني الشيطان، خل خابره الشيطان، نعل على والديه. هسه خابره، لا دوخر رب دينك شيطان. الو هلا والله، هو مصطفى الحجي كاشف مو عندك؟ اي بس انا ما جايب مال كاشف، موجود هذا. يا هاي مال اقليم كردستان وما شيطان لو شنو؟ انت سببها؟ لا احكي لنا بداعتي، ما عليك انت تأذي بشر، انت جل انت تتفرج تضحك عليهم. اوكي فدول عينك ابو الشياطين، روح لا تقوي علاقتك يا بلا تحلف بروح امي، خرب اشتعلوا اهلك. دروح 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 شيطان، تعلم تعلم من الانس، باع الجن تعلم. قلت لكم لا تعلموهم، ما يعرفون. إيه.